ولكن تكوال النعم أحيانا النعم تنسي المنعم عليهم المنعمة. بمعنى قد يرفل الإنسان في نعيم سابغ كما قال الشاعر، قد يرفل الإنسان في نعيم سابغ فيتمتع بالنعم وينسى المنعم جل جلاله، صار انقطاع. هذه بداية الضلال. يونس يفكر بالنعم قد يحمد ربي لا، وأما بنعمة ربك فحدث. يون يفكر ربي النعم مهما كانت النعمة غير يفكر ربي يومذان إلى قد يحمد ربي ثم زواروث في السناث إلى قد يستعرف باللي ضربي انت ديفكان ماشي شطارينس في ثلاثة إلى قد يستخدم النعم يستديفك ربي لقوين يبغى ربي. القواعد، القاعدة الأولى الاعتراف بأن هذه النعم جاءت من الله، واحد. اثنين، لازم ما ينساش المنعم جل جلاله. في ثلاثة، لابد أن يستخدم هذه النعم فيما يرضي المنعم. إلى قد يستخدم النعم لوين يبغى رب سبحانه عز وجل. تقريبا كل هذه المعاني مقصودة في هذه الآية الكريمة.